امبورطون. لازم الناس يفهموا باللي الاصلاح هذا تاع القانون التعديل تاعو تاع باش رجعناه ل 60 سنه عوض اللي كان معمول به بالمرسوم تاع 97 كانت شيء ضروري. ما كانش يعني نصحى للدوله باش دارتها، ولكن كانت من واجب الدوله تاخذ مسؤوليتها باش الصندوق الوطني للتقاعد هذا يحقق نتائج ايجابيه اللي تسمح له باش يخرج من الدوامه هذه تاع دائما قال طلب لا سوليداريتي تاع لي كاس. انتم فهموا المواطنين اللي راهم قبلاء باش يطالبوا بحقوقهم، والانسبكسيون دي ترافاي راهي هنا باش ترافق اي مواطن جزائري اللي يحب يتقدم للانسبكسيون على مستوى الولايات يمشيو لعندهم يقدموا شكاوي ولا يمشيو عند لاكناس ولا لي كونترولور اكسترا. دونك هذه باش ماذا بينا واحد ما يضيع حقه. سي تري امبورطون هادو، بالخصوص في الوقت هذا اللي رانا تبعيه تابعه للبترول راها صعيبه، ولازم ذاك الوقت نتكلوا على نفوسنا قطاع الشغل بصفه عامه، نمشيو اتجاه القطاعات الاقتصاديه المنتجه للثروه، المنتجه ولا لخلق مناصب شغل الى غير ذلك، ولكن كل هذا يندار باحترام القانون. دونك سي تري امبورطون. ومادام الولايه المنتدبه الجدال تاع ولاد البلاد فو ديماري سير ان بون بي، فو ديماري سير ان بون بي باش ما يبقاش يعني خلل اللي موجود ربما في الدوائر القديمه ولا البلديات القديمه اللي الناس تعود تعرف. L'investissement total, c'est 15 millions de dinars, dans le soutien de l'État, 9 millions 900 000. Le produit d'un, c'est l'agriculture complètement. On fait que ça. Capacité de production, c'est 250 tonnes. Actuel, ça on peut aller jusqu'à 900 tonnes. En 2015, on a fait un chiffre d'affaires à 3 millions de dinars à l'export. Cette année, Inch'Allah, on va faire la capacité. On exporte au Canada, en Espagne, aux Émirats, en Jordanie, Inde, Bangladesh, Indonésie. كنت تكلمنا على تطور العمال من البدايه تاع المؤسسه كي نشأت في الايام الاولى والحال حاليا. Donc au début, quand j'étais dans une petite équipe de 14 personnes, donc on est à 29 personnes. qui sont tous déclarés. Ils sont déclarés permanents. سيد الوزير كان سؤال واحد فقط نعطي فرصه للزملاء. لعله فكروا بظهر مجله الخبر، جورنال الخبر. نلاحظ انكم في مؤخرا شكلتوا يعني اعلنتم عن تشكيل لجنه للفصل في المهن الشاقه. يعني ما هي الاجراءات الممكن المتخذه مستقبلا، وهل يعني يمكن ان يكون هناك توافقا يعني في الخروج بنتائج مرضيه فيما يخص تحديد المهن الشاقه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. فيما يخص السؤال هذا من الوجيه نتاعكم، اولا اللجنه هذه راح تاسس بعد يكون يصدر القانون راه صدق عليه البرلمان بغرفته. يبقى الان فخامه رئيس الجمهوريه يمضي باش يصبح القانون سير مفعول، ولهذا تما كاين مراسم تنفيذيه اللي راح تدخل، وبينهم كاين تاع فيما يخص الاعمال الشاقه هذه اللي كنا نتكلموا عليها. احنا قلنا بلي تكون لجنه متكونه من خبراء اللي عندهم كل الحريه المطلقه باش يستشروا من يريدون، سواء النقابات ولا ارباب العمل ولا الاحزاب ولا المجتمع المدني، باش تكون عندهم فكره واسعه
على التصنيف تاع الاعمال هذه اللي يمكن تصنف كاعمال شاقه. فلهذا احنا نخليو لهم الحريه التامه للجنه هذه اللي هي مستقله متكونه من خبراء، سواء اطباء نفسانيين، اخصائي في طب العمل، اخصائي فيما يخص لا سوسيولوجي دي ترافاي الى غير ذلك، كلهم عندهم رايحين نكونوا التركيبه هذه. وكاين طبعا كاين فيه نقابات والشركاء الاجتماعيين بصفه عامه يدلوا بالملاحظه تاعهم والاراء تاعهم اللي تسمح لهم باش ربما اللجنه تاخذها بعين الاعتبار. معالي الوزير حكيم عماري من قناه الشروق نيوز. سنه 2017 هي سنه شد الحزام اكثر يعني تماشي وسياسه التقشف وتعليمه رئيس الحكومه. انت تقول سياسه التقشف، احنا نقولوا سياسه ترشيد النفقات. نعم، سياسة ترشيد النفقات. تعليمة رئيس الحكومة تدعو إلى غلق السنة التوظيفية للعام 2017 في 31 ديسمبر. ما هي ملامح سوق التوظيف في الجزائر في السنوات القادمة؟ باللي سوق التوظيف راهو في الجزائر أولا كاين نتكلموا على القضية نتاع الأزمة نتاع المحروقات، والآن بدات شوية تضو تبان كما يقولوا، الاسعار بدات تتحسن فيما يخص سوق البترول، وهذا الازمه هذه خلاتنا باش نتكلوا على انفسنا ونشوفوا واش هي القدرات والامكانيات الوطنيه اللي تسمح لنا باش يعني نمشي في النمو الاقتصادي بصفه عامه. ولهذا السلطات العموميه وعلى راسها السيد الوزير الاول كان اعلن قال بلي كان قطاعات وهي حقيقيه. الصناعه مثلا اللي خدينا الصناعه كان فيها مؤشرات اللي راهي ايجابيه الان، وين كان حتى مناصب شغل راها تخلق. الى خدينا باغ لي سونيتاكس نتاع الاقمشه على مستوى غليزان، وين رايحين اتراك مع الجزائريين يكونوا شركه ثنائيه ما بين البلدين، واللي راح تخلق في اخر المطاف 25,000 شغل منصب شغل. فيه كذلك السيري تاع بلارا، يعني المركب تاع بلارا اللي هو مع القطريين، وين كذلك راح ينتج 2,000,000 طن سنويا، اللي تسمح كذلك بخلق مناصب شغل تقارب ال 10,000 ولا 15,000 منصب شغل. هذيك قطاع الفلاحه كذلك هو طالب ومحتاج الى يد عامله جد مهمه. كان يعني تقريبا هي والقطاع نتاع البناء اللي تربط بالديك والبناء بيناتهم ما يفوق حاجيات 800,000 منصب شغل. اللي كان طبعا فيه ما كانش ميول تاع الشباب باش يمشيو اتجاه الامر هذا، ولكن كان فيه مناصب شغل معروضه اللي راهي لهنا تنتظر هذا الشباب. اللي احنا كذلك الشباب قلنا ما يبقاش ماشي متكون، ولكن نعطيوه التكوين باش يتاهل الى ايجاد منصب شغل يناسبه. وعلى سبيل الذكر كاين فيه على اكثر من 65% تاع الشباب متكونين في المراكز التكوين المهني راهم وجدوا مناصب شغل. ضيف الى هذا الجهاز تاع الدعم تاع الدوله فيما يخص لونساج والكماك، اللي راهي كذلك تخلق في مؤسسات مصغره وتخلق كذلك في مناصب شغل. وكنت انا ذكرت منذ ايام قليله فقط باللي كاين حوالي 350,000 مؤسسه مصغره انشئت بين كناك ولونساج، واللي خلقت 1,100,000 منصب شغل في خلال ال5 سنوات اللي فاتت هذه. دونك كل هذه المؤشرات، وكاين فيه الا تكلمنا على قطاع السياحه والخدمات تخلينا باش ما نكونوش متشائمين وما نكونوش. دونك حنا نكونوا دائما متفائلين ويكون عندنا امل باش الشيء اللي راه دير فيه الجزائر نخرجوا ان شاء الله من الازمه هذه باقل تكلفه. مع الوزير، بالنسبه لحاملي الشهادات الجامعيه هناك نسبه البطاله مرتفعه الى حد ما مقارنه بالذين ليس لديهم مؤهلات يعني علميه عاليه. هل من اجراءات ولا تنسيق مع قطاع التعليم العالي والبحث؟ شوف، هو كاين فيما يخص قطاع التعليم العالي بصفه عامه لازم يعاود القطاع يغير شويه النظره نتاعو فيما يخص التكوين، لان كاين بعض الشعب اللي راهم يعني
موجودين على مستوى القطاع التعليم العالي، ولكن كي طالب يكمل الدراسه تاعو ويخرج يلقى الدبلوم تاعو تقريبا ما يأهلوش باش يدير. فكاين اقتراحات من طرفنا ودرست على المستوى الحكومي باش كذلك نقدروا نزيدوا نضيفوا تكوين استثنائي لهذا الطلبه باش يتكونوا في القطاعات اللي كاين امكانيات باش يقدروا يوجدوا منصب شغل. فيه كذلك في لا بوسيبيتي تاع الطلبه هذو باش يخلقوا مؤسسات مصغره تاع لي ستارت اب. لي ستارت اب هذو كذلك راهم على المستوى العالمي، راهم كما يقولوا لي جون دايرين حاله باش تقريبا كاين على المستوى العالمي مش عارف مئات الالاف تاع الستارت اب اللي موجودين واللي هم ناجحين. كاين حتى عندنا في الجزائر كاين بعض الشباب اللي خلقوا المؤسسات نتاعهم تاع الستارت اب وراهم يتعاملوا مع بلدان ودول وشركات عالميه، وهذا يبشر بالخير ان شاء الله للطلبه اللي راهم جامعيين. معالي الوزير، قلت خلال بدايه الزياره أنه سنة 2017 ستكون سنة للرقابة للسلامة. هل هناك آليات، هل هناك برنامج؟ آليات موجودين سواء في القطاع تاعنا ولا القطاعات الأخرى. كاين آلية تفتيش موجودة ومقننة على مستوى كل القطاعات وكل الوزارات. مثلا نحن على مستوى وزارتنا كاين المفتشية العامة لانسبكسيون جينيرال اللي راهي متواجده كذلك في الوزارات الاخرى. كاين عندنا خصوصيا الوزاره نتاعنا مفتشيه العامه للعمل لي جي تي لانسبكسيون جينيرال دي ترافاي. كاين فيه كذلك على مستوى الصناديق والوكالات التابعه للقطاع، كاين فيه تنيك مراقبين دي كونترولور دي انسبكتور اللي عندهم طول السنه يخدموا باش يمشيو يزوروا الزبائن ويشوفوا الا راهم مطابقين مع القانون ولا غير مطابقين الى غير ذلك. ضيف الى هذا نزيدوا نديروا دي بريغاد ميكس ما بين الوزارات. مثلا الوزاره نتاعنا ووزاره الماليه فيما يخص لي زامبو وفيما يخص كذلك لي كوتيزاسيون تاعنا باش تكون لا ميزاجور. كل هذه الاليات راهي موجوده، بقات لنا نزيدوا نعطيوها حافز ودفع اللي تخليهم باش يكونوا في المستوى تاع